السلام عليكم ورحمة الله أعزائي المشاهدين أينما كنتم. اليوم إن شاء الله في الفيديو اليوم نشوفوا هاد لا سونترال ايزي 2 اللي كنركبوها غالبا مع الريدو، حيت كتكوموندي ان سول موتور كيما كتلاحظوا هنا. كتكوموندي واحد موتور كيف ما كان نوع الموتور، يمكن لك تركبها مع اي موتور كيف ما كان النوع ديالو، بشرط يكون موتور كيخدم ب 220 فولت. وهاد لا سونترال هادي يمكن لك تركب فيها لا فوتو سيلول، لونتين، لا لامب كلينيوتونت و سيليكتور كلي، يعني فول اوبسيون. نديرو واحد ديسكريبسيون رابيد على لا سونترال. هنايا فازون نوتر، هنايا لا لامب كلينيوتونت، هنايا ان كونتاكت الا بغيت تخدم واحد طومبوريزاتور بور لا لوميير بور اكليراج. هنايا لو موتور، هنايا 24 فولت اليمونطاسيون فوتو سيلول. هذا لو كومان، هذا ايدج واحد الشانت خصو يدار ما بين كوموند و ايدج. هنايا لونطري دو فوتو سيلول، هنايا ستوب خصو يتشانتا، هنايا ستار 1 ستار 2 و ستار 1. هادو بور لا لوجيك كوموند تقدر تاكتيفي و ديزاكتيفيهم هنايا، يعني تقدر تاكتيفي ستار 1 كوم بوطون بوسوار ديال لوفرتور، وهذا تبرونشينيها ان اوتر كونتاكت بور لا فيرميتور. هنايا لونتين، هنايا كتركب كارت ريسيبتريس ديال لي تيليكوموند، وهادو لي ديب سويتش ديال لوجيك كوموند اكتيفي ولا ديزاكتيفي اي فونكسيون. غالبا ما كنديرو حنايا كنديرو البريك لينيوتمون اللي هو نيميرو 7 كنديزاكتيفيوه، هاد نيميرو 7 كنعملوه اون، ولا بيرميتور اوتوماتيك اللي هو الكاتر حتى باقي كنخليهم كاملين في اوف. ولا لوجيك دو كوموند هي هادي كتلقاوها في ديك هاد النوتيس اللي كتجي معاهم. هادو ناي سون دي لوجيك دو كوموند، اما تاكتيفي ولا ديزاكتيفي، سا ديبون دو فوتر شوا، وكاين في الكاتالوج راه مشروحين بالفرونسي. كاين هنايا بوتونسيومتر ديال لو طون دو طرافاي ديال الموتور، كتاجيستي من هنايا تزيدو تنقص لو طون دو طرافاي. وهذا بوس لو طون ديال البيرميتور اوتوماتيك. من بعد ما تاكتيفي هاد ديب سويتش ديال 4 تاكتيفي لا لوجيك ديال البيرميتور اوتوماتيك، كتاجيستي لو طون ديال بوس من هذا. نبداو الكابلاج، نديرو فازون نوتر هنا. نبداو بموتور، الموتور اللي غادي نعملو ديمونستراسيون به هو هذا. نبرونشيو الموتور ما يهمش لا مارك ديالو كيما كان النوع ديالو، ماشي مشكله. كنعملو الكومان هنايا بسي 2، كبرها شويه سي 2. هنايا كيوقع بعض المشاكل، واش نركب هذا او لا نركب هذا. وبالنسبه للكومان، باش تعرفوا الكومان الموتور هذا، راني نزلت واحد الفيديو غتلقاوها تما هنا في الدائره البيضاء، كيفاش تعرفوا الكومان الموتور. هنايا كيبقى خصك تركب هادو. دابا عندنا مشكله، واش نركبوا هذا واش نركبوا هذا. هنايا باش تعرف فين هو السلك اللي صحيح، وهو خصك في لا بروميير ميزون سيرفيس خصو الموتور الريدو يتحل. الا ما تحلش الموتور الريدو، الا ما طلعش كتانفيرسي هاد السلوكه. مثلا غادي نركب انا بدي دابا ما عرفوش، غادي نركبو غير هيدا بارازار وصافي. ديك الساعه نفيريفيه باش كيكونوا الكابليات مركبين بالشكل صحيح. خصك في لا بروميير ميزون سيرفيس خصو الريدو يطلع لوفيرتور. نركبو لا لامب كلينيوتونت. لا لامب كلينيوتونت هي هادي. الا لاحظتو ديك لومبول راها محروقه،
هيدا جاز. شو هو سما ديك الفيلامون محروق. المهم شوفوا الطريقة كيفاش كتركب. كيركبو هنايا في دي 3 و دي 4. دي 3 دي 4 هيدا. نركبو لي فوتوسيلول. لي فوتوسيلول او ما عندهم بلوس و الموان، بلوس و الموان، والكونتاكت. الريسيبتور كيكون دايما عنده 4 لي بورني. نركبوهم نديرو البلوس في ال 9. هادو بجوج بيهم مشروكين عندي ها هما. والكونتاكت ديالو ها هو هاد البويض. كنركبو واحد في فوتو وواحد في كومان. فوتو ها هو L6. والاخر في الكومان اللي هو L8. نركبو ديك لي ستراب دابا. هاد الشنت جوج، كاين هنايا جوج، ايدج و ستوب مع ال 9. هادو ضروريين، هادو الا مركبتيش هادو ما يخدمش الموتور، خصهم يتشنتاو. ركبت الاولاني، باقي لنا ستوب. هاد ستوب بحال هاد ستوب يمكن لكم تقدروا تخدموا واحد بوطون ديرجونس، مثلا ستوب ديرجونس اندستريال. غالبا ما كنركبهمش بلي زابيتا، كاع ما كنركبوهم. ها باقي لنا ستار 1 ستار 2. حنا غنخدمو دابا غير ستار 1 وغنستعمل سيليكتور كلي. سيليكتور كلي هو هذا. نستعمل هذا مثلا، هيدا غنخدم هذا، نعمل هذا في كوما وهذا في ان او نورمالمون اوبيغ. نضغطو عليه شويه. هيدا هما جوج هنايا. كنركب واحد في كوما وواحد في ستار. ستار 1. ستار 2 ما غنخدمهاش. غادي نعملها في كوما. الكوما عندي عامر دابا، غادي نبرونشيها مع ستوب بحال بحال. انا ركبت لونتين بلاصتها. بقى دابا لو ريسيبتور. الريسيبتور هو هذا. نركبو هيدا هنا في لابروش ديالو. كيركب بواحد لوسونس صافي. نعطيو الضو. خصهم يشعلو هاد لي بويون 3 فيهم، خصهم يشعلو ايدج و فوتو و ستوب. فوتو ها هي، انا غنحيدها. ها هو شعل، اطفى ونصيبو مزيان. نبروغراميو التيليكوموند. نتكيو هنايا واحد سكوند، نتكيو على البوطون ديال التيليكوموند ديزيري. لو تيست
هادشي اللي كاين بالنسبه لا سونترال ايزي 2. وفيديوهات جايه ان شاء الله غادي يكونوا دي فيديو ديتايي اكسبليكاسيون ديتايي على لي زوتر مارك حبيبتي بحال نايس بحال واحد العدد كثير ديال لي سونترال اللي كنخدموا بهم. وانتظروني ان شاء الله يكونوا فيديوهات جدادين. وما تنساوش ديروا لنا لايك وبارطاجي. والسلام عليكم ورحمه الله.